كان عمله لو كان في اياميها سوشيال ميديا ولسه بادئ الوحي ينزل وبداوا يكتبوا الحقيقه يا جماعه في 50 واحد في بلد اسمها مكه غريبه قاعده في الصحراء بيقولوا هيغيروا البشريه، يا جماعه حد يعقله كويس. تخيل الصدمه. وتلاقي بقى كوميكس عليه يا جماعه ده بيقولوا ال50 واحد اللي في مكه عندهم منهج للبشريه، الناس دي ويتحفل عليهم، وده اللي كان بيحصل اكيد صح. والمنافقين ذلك قالوا ايه انتوا مغترين ليه؟ غر هؤلاء دينهم. بيقول له انت مغرور في نفسك ليه؟ انت هتعمل ايه؟ انت مش هتعمل حاجه اصلا، انتوا شويه. تخيل ده بيتلقى ايات تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بعضهم حتى بيقول لك ايه، حتى الاذى لما بالليل يقرا تبت يدا ابي لهب وتب، القران كان بيغذي نفسيته، حتى اللي اذاك انت هتعرف تقاومه. فالقران عمل نقله عجيبه على مستوى المفاهيم، على مستوى الماضي. هو كان تعريفه نفسه انه بينتمي لقبيله كذا او معركه كذا او اصبح سابي عند كذا. لا لا لا، كلكم ادم وانت اصلا ليك توصيف وظيفي. عمل له توصيف وظيفي، انت رقم واحد خليفه قبل ما تبقى مقاتل او مهندس او طبيب. انت رقم واحد، انت خليفه في الارض تقوم بمراد الله في الارض. الصدمات دي خلته غير مساراته كلها. لذلك لما نقول القرآن مهم، هو القرآن مش لازم يعمل لك اللي انت عايزه، لا، هو القرآن هيغير في طريقة تفكيرك كلها، في الأساسيات. انت لو الأساسيات دي اتغيرت هتلاقيك بدأت تتحرك في الجزئيات صح. طيب هو في حتتين نوروا عندي بسبب الكلام ده. أول حتة يمكن إنه ماشي القرآن هو هيغيرني وكده، بس انا حاسس ان انا يعني مثلا انا بتيجي في بالي قصه انه مثلا حد ما كانش مسلم وبيحاول ان هو يشوف القرآن ده بيقول ايه، فراح فاتح القرآن بشكل عشوائي على صفحه، فراحت مجاوباله على التساؤل اللي عنده فاسلم. فشويه انا بحس ان يمكن القرآن عندنا ان انا محتاج افتحه بطريقه عشوائيه وانا عندي مشكله وهيجاوب لي على المشكله، حاجة مباشرة، حاجة يعني فيها مصلحة، حاجة براجماتية، حاجة 1+1=2. فاللي حضرتك بتقوله مختلف عن ده. فأنا عايز أقرب التصور، عايز أبقى فاهم عشان ما تعملش مع القرآن بطريقة غلط. فهمني؟ طيب بص، هو في هنا نقطتين. النقطة الأولى إن لو فتحت القرآن عشوائي هوصل برضو ليه بقى؟ إن القرآن ربنا قال عليه مثاني. يعني ايه مثاني؟ يعني في معاني مركزية أساسية بتتكرر. ماشي. فأنت المعنى الأساسي اللي أنت محتاجه هتلاقيه في سورة الأنعام، وهتلاقيه في سورة الرعد، وهتلاقيه في المفصل. تمام؟ جميل جدا. طيب بس أنا أصلا كنت داخل عشان مشكلتي، أنا داخل براجماتيا زي ما أنت بتقول، ببحث عن مشكلتي. اللي هيسيب نفسه القرآن هيعمل فيه حركة غريبة بقى جدا، هيضحك عليه. القرآن هيعمل فيه إيه بقى؟ هيغير له همومه. حلو، دي مش همومك أصلا. ايوه فهمت. يعني انت داخل مثلا، عارف انت لما بتيجي ايه تعيط بتاع دي اتكسرت، فواحد يقول لك كسرت ايه يا ابني؟ الموضوع اكبر من كده. ما تتكسر يا حبيبي خد 10 غيرها اللي اتكسرت. عارف ابنك يجي زعلان عشان حاجه تافهه، فانت بتعمل له زوم اوت، فبيبدا ايه ده انا كنت تافه قوي، ايه اللي انا عملته ده؟ هو القرآن بيعمل معاك كده. جميل، حلو جدا. انا افتكر في مره كان في احد الاخوه عنده مشكله في الرزق بقاله فتره، وعمال يشتكي لي وفي كذا في كذا. فقلت له طيب ايه تعالى بس نصلي ركعتين وبعدين نتكلم في المشكله. يعني انا بحس ان النقاش في المشاكل بعد زياده الايمان اسهل بكتير، يعني حتى تربويا، يعني من انك انت تناقش قبل ما تزود ايمانه. جميل، حلو قوي. ماشي. فاخ جزاه الله خيرا كان معانا، قلت له ما تصلي بينا ركعتين. فالاخ ما شاء الله ماراثوني ما شاء الله، يعني خد صلى بالاسراء وطه، او الاسراء ومريم وطه، 3 سور. فخلصنا طبعا ما شاء الله طول يعني. فبعد ما خلصنا فبقول للاخ يعني ايه بقى المشكله؟ اي لا مفيش مشكله يعني عارف ايه مفيش مشكله؟ يعني انت مش عايز تعرف الاشكال دي تاني ولا مفيش مشكله بجد؟ يعني فهمني. يعني لو الاخ ده مزعلك ان اي لا بجد مفيش مشكله. قلت له ليه مفيش مشكله؟ قعد يجيب لي ايات ازاي الايات دي خدته بره مشكلته الصغيره دي ورتبت له دماغه تاني.
فعرف حجمها، لذلك القرآن كان ليا درس اسمه استعادة الثقة في القرآن. كانت فكرته ان احنا مثلا ايه انا برضو عمال اقول ايه، ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوى، من القرآن بيحل مشاكلنا في كل شيء. فيجي واحد يقول لك طب يا عم هات الليبرالية في القرآن. انت بسذاجتنا معتقد ان انا هكتب الليبرالي، ايه ده مش موجود، القرآن ما بيحلش المشاكل الاجتماعية. لا، هو القرآن بيعيد ترتيب دماغك كلها اصلا.